السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم غادي ندويو على الميزور ديال لي زونغل انتيريور و اكستيريور ديال شاك فورم جيومتريك، مثلا مستطيل ولا مربع مثلث. هذا الشكل اللي بالمرول وحتى هذا الشكل هذا، يعني غادي نجيو غير كمثال، ولكن غادي نشوفوا القاعده اللي كتحكم لينا على كاع الاشكال الهندسيه. يعني كيف ما كانت ممكن نعرف مجموع الزوايا الداخليه ديال هذيك لا فورم جيومتريك او مجموع الزوايا الخارجيه ديال هذيك لا فورم جيومتريك. يعني حنا باش كنعرفوا بعدا الزوايا اللي كاينين في اي شكل كنشوفوا عدد الرؤوس، مثلا هنايا هذا مربع تقريبا، شوفوا شحال من راس فيه، واحد جوج ثلاثة أربعة ديال الرؤوس، ياك؟ 4 ديال الرؤوس. هذا المثلث هذا شحال فيه؟ ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، يعني شحال فيه؟ فيه 3 ديال الرؤوس. هذا شنو كيعني؟ هذا كيعني ليا بلي هنايا فيه 4 أونغل، ياك؟ لا بالنسبة للانتيريور ولا بالنسبة للاكستيريور، ياك؟ يعني هنايا بيكونوا عندي 4 ديال الزوايا الداخلية اللي هما هادو اللي كتبان بالزرق، ياك؟ وبيكونوا عندي 4 ديال الزوايا خارجية اللي هما هادو اللي بالاحمر، ياك؟ هنايا متفق معايا، الامر ماشي بديك الصعوبة، راه بسيط لواحد الدرجة اللي بزاف. حتى بالنسبة لهنايا شحال عندي من راس؟ قلنا عندي 3 ديال الرؤوس في ذاك الشكل، دونك عندي 3 أونغل، ياك؟ يعني شحال ديال الزوايا داخلية؟ عندي 3، ها هما، ياك؟ وشحال ديال الزوايا خارجية؟ بغيت 3، ها بحال كي الزوايا الداخلية كي الزوايا الخارجية، كيكون عندي 3 ولا 4 ولا 5 ولا مليار، بحال فهمتي؟ على حسب عدد الرؤوس اللي عندي 10 ديال الرؤوس في واحد الشكل، دونك عندي 10 ديال الزوايا داخلية و10 ديال الزوايا خارجية. هنايا غادي تكون عندي واحد القاعدة باش انني كنعرف شحال مجموع الزوايا. هنايا راه باينة، وحتى هنايا راه باينة مجموع زوايا المثلث هو 180، ولكن درجة حنا كنعرفوا بلي في لاطوبوغرافي باش كنخدموا بالكراد، ياك؟ كنخدموا بالكراد، الكراد هو الكون بحال، ياك؟ يعني انا عندي واحد القاعده كتقول لي بلي لي زونغل، بلي مجموع لي زونغل مثلا انتيريور اشنو كيسوى ليا؟ كيسوى ليا ان موان زان موان 2 عفوا فوا 200، ياك؟ كاين اللي بيقول لي هاد ان اشنو كتعني؟ مزيان، سؤال زوين. هاد ان هادي ان لو نومبر دو سومي، ياك؟ يعني عدد الرؤوس انا اللي عندي، اش قلت لك هنا عندي 3 ديال الرؤوس، دونك عندي 3 ديال الزوايا، دونك انا باش نعرف شحال مجموع الزوايا اللي كاينين عندي لداخل اشنو غادي ندير؟ انا نطبق هذه القاعده، ولكن اصلا قبل ما نطبق انا هذه القاعده كنعرف بلي بالدوغري مجموع زوايا المثلث كتساوي 180، وها 180 التنشيل ديالها كيف كتكون دايره، ياك؟ ها 180 هاكا، ياك؟ ولكن حنايا كنخدموا بالكراد، كناس ديال التوبوغراف كنخدموا بالكراد. هادي كنعرفوا بلي عندنا هاكا دائره، كيكون عندي الزيرو، كيكون عندي 100، كيكون عندي 200، كتكون عندي 300، ياك؟ الا جيت انا مثلت هذا المستقيم هكا عن شي واحد من هادو، دونك اش بيكون كيسوى ليا؟ دونك ان 180 دوغري كتساوي ليا 200 غراد، ياك؟ 200 غراد و 90 دوغري كتساوي ليا 100 غراد، وغاجي هكا، فهمتي؟ دونك هنايا إلا بغيت نطبق أنا هاد القاعدة
اشنو غادي ندير؟ تطبيق بسيط، ان قلنا هي عدد الرؤوس، عندي هنا 3 جوج الرؤوس، ياك بغيت ندير 3 ناقص جوج فوا 200، او بغيت نحسب حساب ديال التحجبي، 3 ناقص 1 هي 1 مضروبه في 200 هي شحال؟ هي 200 غرام، ياك؟ اشنو قلنا قبيله؟ مجموع الزوايا المثلث هي شحال؟ هي 180 درجه اللي هي 200 غرام، ها هي. هادو الزوايا الداخليه، ياك؟ راه نشوفوا الزوايا الداخليه نتاع هذا المربع، ياك؟ راه نشوفوا الزوايا الداخليه نتاع هذا المربع. اشنو قلنا؟ نفس القاعده، لا الصوم، ياك؟ ديال الفا هو اش؟ هو ان موان 2 فوا 200، ياك؟ كنجي لها تطبيق عددي، ان شنو هي؟ هي عدد الرؤوس ذات الشكل. ها باش نعرفوا الرؤوس هو البلاصه الحاده، فهمتي؟ بحال مثلا هنايا فين هما الرؤوس؟ بيكونوا هما هادو، ها هو البلاصه الحاده، هادو هما الرؤوس، هادو هما اللي كنحط انا بلاصه تيك ان، فهمتي؟ هادوك هما اللي كنحط انا بلاصه ان، هنايا ها هنا، ياك؟ ان اللي هي 4 موان 2 فوا 200. شنو هو التطبيق ديالها؟ هي جوج فوا 200 اللي هي 400. واخا شوف معايا، كنعرفوا بلي المربع ولا المستطيل الزوايا الداخليه ديالو هما زوايا قائمه، ياك؟ اللي هي 90 درجه بالدوغري، ياك؟ واشنو قلنا حنايا؟ بلي في الكراد شنو هو نص عادي هي 90 وشنو هو نص عادي هي 100. الا كانت هاجي مقسمه على جوج وهاجي مقسمه على جوج، هاجي تعطيني 90، ياك؟ وهاجي تعطيني 100، ياك؟ يعني في كل وحده كاينه 100 كراد، 1 2 3 4 400 كراد النتيجه، 400 كراد، حاجه ساهله، فهمتي؟ ما تحتاجش تفكر لها بزاف. هذا بالنسبه للزوايا الداخليه. غنشوفوا دابا هادو الزوايا الخارجيه. اشنو هي القاعده؟ واش راسك بحال الاولى بحال الثانيه؟ كتبدل حاجه وحده، كتبدل حاجه وحده. اشنو قلنا بلي القاعده الاولى هي اش؟ هي ان موان 2 فوا 200. هذه بالنسبه للداخليه، ياك؟ حنا بغينا دابا الخارجيه، كنكتب عربيه وكاع عندنا. المهم اشنو قلنا؟ المجموع ديال الزوايا اش بيعطينا؟ نفسها بغيت تبدل حاجه وحده اللي هي ان بلس 2 فوا 200. هذا البلس هذا هذا الموان كنبدلو بلس، فهمتي؟ هذا الموان كنبدلو بلس، فهمتي؟ يعني بسيطه ماشي حتى ديال الحفظ، هي باش تبراتيكيها مره جوج باش تدخل لك الدماغ، فهمتي؟ انا عاوتاني نطبقوها على هذا. ها هي جيشي، شوف بلي ها واحد عاوتاني ها جوج ها ثلاثه، يعني ان هي شحال؟ غتساوي ليا ان هي شحال؟ قلنا هي 3 زائد جوج مضروبه في 200، ياك؟ هي شحال؟ هي 5 فوا 200، هي شحال؟ هي 1000 غرام. دونك هنايا هاد الزوايا الحمرين هادو المجموع ديالهم هو 1000 غرام. بالنسبه لهنايا اش عاوتاني عاودتي تطبيق، شتي نفس الحاجه كتبدا كتعاود ان بلس 2 فوا 200، ان هي شحال؟ هي 4 زائد جوج فوا 200، شوف 6 فوا 200 هي 1200 غرام. دونك هذا المستطيل ولا هذا المربع مجموع الزوايا الخارجيه ديالو اللي هما هادو اللي بالحمر هكا 1200 غرام. اما مجموع الزوايا الداخليه ديالو هي قلنا 400 غرام، كل وحده كتكون فيها 100، فهمتي؟ هذا بالنسبه لهم بجوج، درنا الزوايا الداخليه ديالهم درنا الزوايا الخارجيه. هادو اشكال مالوفه، راه دابا نشوفوا اشكال اللي هي مالوفه، يعني ممكن طرح
فيها في التيران، فهمتي؟ تقليل فاش كطيح في هاد لي فورمات في التيران مع داك لي لوكيسمون كطيح في هادو، فهمتي؟ يعني حنايا بغينا نشوفو الحاجه اللي بلو براتيك وممكن تلاقى بها بزاف ديال الحوايج، بالنسبه انك خدام اولا كتقرا اولا كتقرا وكدوز ستاج اولا يلاه انت دوزيام اني ساليت شي قرايه ديالك وبغيتي تمشي للستاج، بغيتك تكون عارف بزاف ديال لي زانفو باش ان شي واحد الا دوا معاك واحد الميثود ولا بواحد لي تاع ولا لي تكنيك بزاف تكون انت عارف شنو كيكون، فهمتي؟ دونك هنايا رجع معايا لهنايا، فهمت؟ غنشوفو هاد لافا اشنو عرفنا حنايا بلي ان موان 2 فوا 200 هادو انتيريور ياك، و ان بلس 2 فوا 200 هادو اكستيريور ياك. اشنو قلنا على ان هي عدد الرؤوس داك الشكل، ان عدد الرؤوس داك الشكل كيف ما كان، هادو قلنا 3 تما قلنا 4 كيف ما كان. هنايا غنحسبو شحال عدد الرؤوس هاد الشكل هذا، ها واحد ها واحد ها جوج ها 3 ها 4 ها 5 ها 6 ها 7 ها 8. اشنو بغيت انا؟ بغيت الزوايا الداخليه هادو. شوف فيا انت تمشي دير الراس هذا هنايا مثلا دا البلال والطفا، استغفر الله العظيم، ماشي بزاف باش انك دير الكوارث يا رجال ماشي كاع عندنا المدرس، ماشي. المهم قلنا هذه الزاويه وهذه الزاويه يعني ما بين جوج ديال لي ديريكسيون اللي كيشكلوا لنا زاويه مستقيمه ما كاينش فيها راس، فهمتي؟ هادو ها هو زوايا 1 2 3 4 5 6 7 قلنا 8 ياك. إذا نديرو تطبيق لهاد الشيء، هادي داخليه هاهي داخليه وهادي خارجيه، عقل معايا ليه عقل نكتبوها حتى بالشلحه، غير عقل معايا وعقلي معايا، فهمتي؟ ها هي ان اش بينا حنايا الداخليه دونك موان، فهمتي؟ دونك موان جوج في 200 ياك. اش بغات تسوى ليا؟ اشنو قلنا حنا؟ قلنا بلي عدد الرؤوس في هذا الشكل هو 8 دونك 8 موان 2 فوا 200 ياك. 6 فوا 200 1200 غراد. دونك الزوايا اللي كاينين عندي لداخل المجموع ديالهم هي 1200 غراد. 1200 غراد. غنجي للعكس، ندير العكس اللي هي ان بلس 2 فوا 200 ياك. غنجي لها التطبيق. اشنو قلنا ان كتسوى ليا 8 في هذا الشكل هذا، ان كتسوى ليا 8 يعني 8 بلس 2 فوا 200 10 فوا 200 اللي هي شحال؟ 2000 غراد. 2000 غراد المجموع ما كنقولش لك كل زاويه بوحدها، كنقول لك المجموع هذا اللي كاينين برا. يعني تخيل معايا انت باش تعرف فينا هما الداخليه والخارجيه، تخيل معايا بلي انت كاين هنايا وسدتي عليك في وسط ديك لا فورم جيومتري. دوك لي زونغل اللي كيبانو ليك هادوك هما لي زونغل ديال الداخل، ودوك اللي ما كيبانوش ليك من ورا الحيط هادوك هما لي زونغل ديال العبره. تخيل معايا انا كنت هنايا وسدتي عليا بهاد الحيط بهاد لا فورم هادي، اش بغيت تبان ليا؟ بغيت ليا هذا وهادو هادوك هما الزوايا الداخليه، والاخرين اللي ما كيبانوش ليا اللي كاينين من الهند هادوك هما الزوايا الخارجيه. دونك بالنسبه لهذا الشكل راه ان ديالو يعني عدد الرؤوس كتساوي لنا 8 ياك. انا عاوتاني نشوفوا هذا الشكل هذا. اشنو قلنا على هذا الشكل؟ عفوا شحال عندهم الراس؟ ها واحد ها جوج ها 3 ها 4 ها 5 دونك ان ديالو كتساوي 5 ياك. الزوايا الداخليه ديالو يعني انتيريور لا سون انتيريور
شنو هي ان موان 2 فوا 200. هذا امبليك كو 5 موان 2 فوا 200 ياك، هي شحال؟ هي 3 فوا 200 600 غرام. يعني الزوايا الداخليه في هذا كتساوي لنا 600 غرام. علاش قلت بلي هادو هما الزوايا الداخليه؟ تخيل عليكم كنتي لداخل وسدين عليك بحيط، فهمتي؟ سدين عليك بحيط، يعني هادو هما الزوايا فاش كنشوف انا. دونك هادو هما الزوايا الداخليه. كذلك العكس، الا بغيت نجيب الزوايا يعني لاسون اكستيريور هي ان بلس 2 فوا 200 غادي تبدل لي بلس و موان، فهمتي؟ مثلا تجينا هاد المساله هادي، انا ما كندخل للدار حتى كنكون عيان، يعني الباتري نجي فيه كنكون ناقص، فهمتي؟ كنكون ناقص من الانرجي، هادي داخليه يعني كنكون يلاه دخلت للدار كنكون ناقص من الانرجي. فاش كنكون خارج من الدار كنكون زايده فيها الانرجي، هنايا كيكون الموان وهنايا كيكون البلس، فهمتي؟ بالنسبه للقاعده فهمتيني؟ ها القواعد ها هي، عقل عليها عقل عليها. هنايا عاوتاني اش عطينا 5 زائد 2 هي 7 مضروبه في 200 تعطينا 1400 غرام. هنايا كنكونوا درنا تقريبا لي فورم اللي ممكن نطيحوا فيهم، وراه نفس الحاجه كتبقى كتعاود، نفس الحاجه كتبقى كتعاود. يعني في حاله انك حتى في الحاله ديالك هذا في الامتحان فكري هذه المسائل، راه الحويجات بساط وفيهم نقط مهمين. وكنتمنى لكم ان شاء الله التوفيق، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.